اليوم يومنا، اليوم يومنا، اليوم يومنا يا جماعة الخير. والله المنسف على عيني طالع غير شكل بالمرة. الدحبرة شغالة، شغالة الدحبرة شغالة. هاي هي طيب، يلا ضيق ضيق. والله والله يا جماعة الدحبرة. يا عمي فكرت ازاز. شو رعبتي لي يعني انت؟ والله رعبتي، بدك لها الشهقة ولو كانت ازاز، شو يعني؟ صح صح. ساعة. ترس شوي ترس. 100 صحة هنا يا جماعة. دحبرها يا ريشو. يسلموا ايديك طيبة. صحتين مرت عمي. بدكم خبز؟ بده يسحب. ناخذ شوية رز من هون. والله على عيني عن جد. على عيني وعلى راسي وعلى خشمي. على فكرة كثير طيب باللبن. حبيت انا. صحة يا ابو صحة. روحي. رمان كمان على السلطة. والله شيء لا يعلى عليه. هي أكثر مرة بنغرم بالمنسف. رهيب والله رهيب. لازم نحط هيك الجميد ضروري جدا عشان تنعس وتنام بعدها. عجبتك السلطة الجديدة؟ السلطة كثير الجديدة طيبة على فكرة. صحتين. هلا بحسهم بحطوا الخبز بس ما حدا بياكل، بيعتمدوا الرز. لا بحياتي بيشيلوا هيك وكيف السرود؟ نفس الشيء. من كثر ما عم بحط باللحمة بالهاي ما عم تتدحبر معي، عرفتي؟ بدك تدحبرها مزبوط. في زبادي اذا بدك جميد كمان. انا سقيت جميد بالوسط. المخرج معدتك اوروبية صايرة. فتي فوت معي، فوت معي، فوت معي معلم، فوت معي هون. خلينا وراء الكواليس. معلم والله خليك وراء روح. ايه والله هذا ما بينسقط بصحن ولا بيتاكل بمعلقة. أعوذ بالله. عم ياكلوا بايديهم. أعوذ بالله. هذا هيك تمسكها هيك بتدحبرها مظبوط. بتحرق ايديك. عرفت؟ نعم، شايفة شلون دحبرت مخرج؟ بتستبل. هلا دحبرت صح. وبتاكل. دحبرة على التم. دحبرها يعني دعبلة. عشان دحبرها. بسم الله عليك، شو بدي حتاكله؟ نعم حبيبتي، هلا لسه موزتين والثالثة على الطريق. صحتين يا روح، صحتين. المهم عجبكم. بابا حبيت السلطة؟ مطرح ما يسري يمري بقى بكل ظالم اهلي. نعم. شو يا مو؟ ما عم تاكلي بايديكي؟ لا عم اكل شيء بايدي. لا نفس الشيء. ما بتحسن. ما بيعرفوا. ايه. شو بدنا نتحلى بعدها هي؟ وده عملك لا اليوم هن بده يعملوا لنا كنافه، هلا بخلصوا بروح على المطبخ فورا. دايم يسلم ايديك. صحتين. مين بده يروح على المطبخ دغري؟ الف صحة وهنا. لا يكون فكر بس انت بدك تنام يعني، ولك ما بده ينام. هي بعد المنسف بدها نوم. والله بدها. لا نحن بننام بجهزوا حلو. والله البقدونس هو زينة، عبارة عن زينة بس. طبعا. سلم عليك. الله خلينا حماتي اللي هي حياتي، اعطونا حبة الاوميجا 3. شبعنا مع الاكل يعني مشان نستبدل الدهون. والله انا بياكلوا بس diet. ايه ايه. جوزي. لحقوني هلا ب 7 Up diet بسرعة. ايه. لحقوني ب 7 Up diet يابا. عنا عندك شيء 7 Up diet؟ 7 Up مرة سكر. ما بعرف انا ايش اعرفني اذا عندي ولا عندي هون. انا عم بعرف. عم تاكل بس قوم تاكل، ما عم تركز معي. قوة تركيزها داخل الطعام. بلش ياخذ مفعوله الجميل. هذا احسن ما تاكلك شي خطة. عم تحبر وساكت ما عم بعمل شيء. قلت لي انا في شغله اليوم تفوز تفوز تفوز. اول شغله هاي ان شاء الله فريز الف كمان لك بنيته. ايه فريز، بس ليش عم تنقري فريز؟ جبنه فيتا هي كثير طيبة. طبعا انا ما بدي اتقل، قلت تركت هدول حاجة صحتين. اتقل والله، مشيت هيك، مشيت كل من بيمينك وكل مما يليك، بس وصلت لهون شو بدي اعمل؟ فما بدي اتقل انا. وشغله ثانية اللي هي هي ننوش، اذا ما بتعتمدي، لا عم ياكلوا ان شاء الله ريتوا الف صحة. اذا ما بت... هاي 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 لسه بتزبط هاي أكتر. ضروري تغسل الزفر فيها بعد شو اسمه، بعد المنسف او بعد اللحم. بدي اعملها بطريقة اضبط تنجح اكثر. شو؟ مثبتها وين؟ غرزها غرز، حيبسها حيبسها الله وكيلي، وين اتركها؟ هذا الجاي رح ظبطها اكثر. هي على السريع طلع ما بصير تكون هيك معلش رضيانين. لازم تتبع فيها هي. لا بعد ما حطيتها مرت عمي كثير طيبة يا جماعة. سقيتها باللبن، مو لبن، حليب وبيض وبودرة ثوم. هذا الدبس الرمان كنكهه وكثير شيء كثير طيبة. ايه حامض طيب. امي شغل بيت هاد. انا ما بحب الحامض بس اكلت منها حامض وليه حامض حلو ما صحتين. بس عن جد شيلوا من قدامي لانه بدي اضل اكل شيء. اليوم انشرحوا على صحتين. من زبركو طلع 5 كيلو قليل. ما انا والله انا بالعادة يوم ايه يوم لا بروح على الجيم، رمضان يوم ايه يوم لا. هلا رايح اليوم، امبارح رحت واليوم رايح، بعد هاد بدي اروح احرقه. نور فهمت ايش القصة بهلا. قلبي خلينا اياكي. ايه نور صارت 86. اه يسلم ايديك، يسلم ايديك يا رب. بس بس الخيرات، صباح الليرات، صباح الانوار، وصباح السعادة، وصباح السرور، وصباح الجمال، وصباح الادب، وصباح الاخلاق، وصباح كل شيء حلو، ومباركه طاعتكم، ورمضان مبارك. واجت الحزينة لتفرح، ما لقت لها مطرح. اجت الحزينة هلا بتعرفوا. بس طلعوا انتم الكسبانين دائما، يعني ها؟ حطوها برا شغلوها الطنجره هي الكبيرة. لك هلا هلا بنشوف ليش اجت الحزينة تفرح ما لقت لها مطرح. هلا مو هون المصيبة، المصيبة اذا ما اشتغلت. بدنا نجرب نعمل test عليها، بدنا نجرب. يسلم لي الجمال كله، انا امك ثم امك وزوجتي العزيزة. اسمعوا، المهم جبنا طنجره 34 لتر لنحط فيها خواريف. مو أهم شو صار؟ وقعت وقعت وانطعجت. شايفين؟ شايفين هالوقعة؟ يعني ما لحقنا، لسه ما طبخنا فيها، بس معلش اجت هيك. بس انا بهمني تحطي فيها مي وتعملوا test بس نشوف شغالة. والله عليها ضمان 3 سنين، بس مو اذا وقعت او انكسرت او هاي، لا. بس هلا كشكل عادي. ما انا ليش بحس اذا فكينا هاد وهدول دفشناهم لورا بزبطوا. عمي بتعرف اي بتسحب لبرا بقنا هو تبع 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 هذا الازاز اللي بيمسكوا الازاز فيه وبيشيلوه. هدول اذا بنحطها وبنسحب بيحبس ضغط وبيسحب لبرا بتتجلس. بنحط فيها خروف مثل ما هو، 34 لتر. طبعا مو نفس، يعني غير شركة هذه. ما لا ما كنا نلاقي هيك كبار. يحلقين. ايه صراحة هاي للحم هو لا هو بس اهم شيء هي بس تشغلوه، بتحطي طبختك فيها، شغلتيها، بتطلعي من كل المطبخ، بتقفلي الباب ممنوع، بتسحبي المفتاح بتبلعيه، وما بتخلي ولد يدخل على المطبخ، لانه هي انفجارها يعني بدك تقولي مثل القنبلة والله العظيم. ضغط الماء، الضغط اللي فيها بتحبس ضغط كثير خطير والله، كبيرة 34 لتر. الله لا يقدر يا لطيف على المنظر الواحد، والله انفجرت. بس في امان اكيد انا بصير هذيك. يا اخي على عيني، بس ما بتعرفي هن.